سلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله الفيديو ديالي غادي نهضر لكم على استخدامات ديال زيت الاطفال او البيبي اويل. البيبي اويل البنات عنده استخدامات عديده وزوينه وعجيبه، والا ما عرفتيهاش غتكوني ضيعتي بزاف عليه. ماشي بالضروره تاخذوا الاسم، يعني ما تديوش على هذا الاسم، خذوا اي مارك بغيتو، غير هي هاد لا مارك راه هي رخيصه ومتاحه للجميع. التركيبه ديالو خفيفه هو مخصص للاطفال، الاستعمالات ديالو امنه. تابعي معايا هذا الفيديو. والاستخدام الاول البنات وهو ديماكيون، كنستخدموه كديماكيون يعني مزيل للمكياج. كناخذ قطنه البنات بحال هكذا، وكنديروا فيها شويه ديال الزيت ديال الاطفال، وكدوزيه على وجهك شويه وكتمسحي يحيد لك الشوائب ديال المكياج كاملين. الا كان شي ماسكارا واتر بروف او قلم ما كيزولش، يعني حتى هو مضاد للماء، فهذا استعمال ديالو امن وكيحيد لك المكياج بسهوله، وعاد يمكن لك تغسلي وجهك. بزاف البنات كيسحاب ليهم الا مشاو غسلوا وجههم ديريكتومون راه كيتنقى. بالعكس خاصك ديماكيون. بالنسبه لهذا راه غتستعملوه في بزاف د الحوايج، غتستعملوه كديماكيون وغتستعملوه في بزاف د الحوايج جايين غنوريهم لكم. ونمشيو للاستخدام الثاني. الاستخدام الثاني البنات كنستخدموه للتشققات او لي فيرجيتور. يكونوا عند البنات اللي كيكونوا غلاظ باين شي حميه وكيضعفوا وكيترهل لهم الجلد ديالهم او كتبقى فيه تشققات، هاد البيبي اويل الا استخدمتيه غتكون ما غاديش يخلي لك لي ستراتش مارك. بالنسبه للعيالات اللي حاملات كتستخدموا بوندون لا غروسيس ديالها، كدهن به الكرش ديالها وما كيبقاوش عندها هذوك الخطوط، وانتي حامله كتستخدميه، وحتى من بعد الحماله. وغنمشيو للاستخدام الثالث وهو كنستخدموه كسكراب. الفم البنات اللي عندهم كينشف ليهم فمهم او كيتقشف او كيولوا عنده تشققات، كنديروا ليه سكراب. كنداخذوا شويه ديال السنيده وكنخلطوها مع شويه ديال الزيت وكنديروا به سكراب، وكنحكوا مزيان المنطقه ديال الجلد، كيزيل لنا الجلد الميت. وكذلك يمكن لنا نستخدموه كسكراب للوجه، وغادي تستعملوا فيه معلقه ديال الزيت، معلقه ديال حليب بودره او حليب مجفف، وكتاخذوا معلقه ديال ماء الورد. وكنخلطوهم مزيان وكنديروهم على الوجه، وكتعمل به تقشير خفيف. وحتى بالنسبه للبنات اللي عندهم حساسيه يعني ما يخافوش منه، فالاستخدام ديالو امن ان شاء الله. وغنمشيو للاستخدام الرابع وهو كمرطب. كنستعملوه كمرطب بعد ازاله الشعر من الجسم. ملي كنديروا لاصيغ البنات، لاصيغ فخواد او شود او الشفره، فانتي كتستخدميه، فهو كمهدئ كيرطب وكيهدئ الجسم، كيهدئ داك الحمرار وديك الحكه اللي كتكون مورا ما كتحيدي الشعر، فهو مهدئ للبشره. نمشيو للاستخدام الخامس وهو مرطب للشعر المقصف. كنرطبوا به الشعر البنات اللي عندهم شعرهم ناشف من التحت او صبغوه وكتبقى ليهم، او داروا لاماش وكيبقى الشعر ناشف من التحت، فيمكن لك تدهن به الاطراف ديال الشعر ديالك المتقصف، وهو كيرطب مزيان الشعر. وغنمشيو لاستخدام اخر طب ومعطر للجسم. بالنسبه للبنات المزوجات او بنت مزوجه او ما مزوجاش، فهو معطر للجسم رائع البنات. من بعد الحمام كتستخدميه، كيبقى لك من الحمام حتى للحمام. زوين البنات بزاف بزاف، ما كتبقى فيك لا ريحه ديال العرق ولا حتى شي حاجه، كتبقى فيك الريحه زوينه من الحمام حتى للحمام.
وانا مستخدماها البنات. ها هو البيبي اويل، انا درت فيه قطرات من زيت العود. عرفتوا العود كيتباع في هاد القريعات هادو؟ غديري غير قطرات، تاخدي قرعه ديال البيبي اويل بحال هكذا، او جونسون او اللي خديتي. انا خديت هذه راه ديجا مستعملاها البنات. شوفوا شحال بقى فيها. من مورا الحمام راها رائعه البنات، وكتخلي ريحه زوينه في الجسم. كتشد هاد القرعه، كديري فيها قطرات من زيت العود او العود المركز، وكتزيدي عليها اي ريحه عندك، اي ريحه كتعجبك، وكتخلطي ترجي القرعه مزيان مزيان، وكتبداي تستخدميها مورا كل حمام. دهني بها الجسم ديالك كامل بنت عمي وردي عليا الخبار. راها خطيره وواعره زوينه بزاف وعن تجربه. وهي كيف قلت لكم، ها هي هذه القريعه ديالي اللي انا مستخدماها. ها هي راه مابقاش فيها بزاف كيف كتشوفوا. وغنمشيو للاستخدام الاخير من بعد الوصفه اللي عطيتكم ديال تشقق القدمين. الوصفه غنحط لكم الرابط الناس اللي ما تفرجوش في الوصفه ديال تشقق القدمين. غادي نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، دخلوا شوفوها. وهاد البيبي اويل غتقدري تستعمليه مورا الوصفه الا ما بغيتيش تدهني رجيلاتك بفازلين. وراه كيستعملوها البنات، حتى البنات دابا مع داخل الصيف. البنات كيمشيو للبحر، كيلبسوا صنيدلات مفتوحين في الصيف، وبذلك كتبدا تشقق لهم القدم ديالهم من اللور. من الاحسن ملي تجيو تغسلوا او ديروا مقشر بحال اللي حطيت لكم في الوصفه. غادي تدهنوا بهذا البيبي اويل وراه غزاله البنات. اذا عجبكم الفيديو ديال اليوم فما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم، لايك واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. مرحبا بكم. I will run, I will climb.